مرحبا وكيف الحال؟ موضوع الفواكه في الحميات قليلة النشويات من أكثر المواضيع المثيرة للجدل. فالبعض بسمح فقط التوتيات والفراولة، بينما أنا ممكن أسمح بشوية رمان. البعض بمنع حتى الطماطم، والبعض الآخر بسمحها كمان. فكتير في جدل في هذا الموضوع، عشان هيك اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالمسموح والممنوع بالفواكه في الكيتو. رح نحكي عن 10 أصناف من الفواكه رح نسمحها بالكيتو اليوم، ونحكي عن أسباب المنع والسماح للفواكه. حنحكي عن مبدئين أساسيين لازم تكون فاهمهم قبل ما تبلش تطلع على الفواكه. حنحكي عن مبدأ الجلايسيميك اندكس والفرق بينه وبين الجلايسيميك لود. هدول المبدئين الأساسيين. فخلينا نحكي عن كل ما يتعلق بالفواكه والسكر في الكيتو. أكيد أنت بتحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. تعد الفاكهة من المصادر الأساسية للسكريات في جدول طعامك اليومي، وهي المصدر الرئيسي لسكر الفاكهة الفركتوز إن لم يكن الوحيد. وحتى تقدر تعرف على أي أساس بنسمح أو بنمنع بأي نوع من أنواع الفاكهة في الحميات الكيتونية، لازم تتعرف على 5 أساسيات أساسية حتى تعرف إذا أنت ماشي بالاتجاه الصحيح أو خابط في الحيط. المبدأ الأول إنه لازم طعامك اللي بتستهلكه يكون قليل الجلايسيميك اندكس أو المؤشر الجلايسيمي له قليل. المبدأ الثاني إنه الطعام وكمية السكر اللي في نفس نوع الفاكهة اللي بدك تاكلها يؤدي إلى حدوث جلايسيميك لود قليل في طعامك. المبدأ الثالث إنه أنت لازم تكون عارف قديش هي الحصة الغذائية للفاكهة اللي بدك تاخذها، وقديش كمية السكر الموجود في هذه الحصة الغذائية. المبدأ الرابع إنه إحنا بنعتمد على كميات السكر على طرح السكر المجمل ناقص الألياف، لأنه ببساطة الألياف هي للبكتيريا ولا يمكن امتصاصها، فبنعتمد إحنا النت كارب في هذه الفواكه. المبدأ الخامس إنه وإن كانت الفاكهة مسموحة في الكيتو، فالإسراف في استهلاكها حيزيد كمية السكر اللي بتاخدها، وبالتالي بتتجاوز السقف المسموح لك في الكيتو، ووقتها حتى لو كانت مسموحة رح تطلع من الحمية الكيتونية. عشان هيك خلينا نحكي عن الجلايسيميك اندكس. فيعد المؤشر الجلايسيمي أو الجلايسيميك اندكس هو معدل تأثير الطعام اللي بيحتوي على نشويات على منسوب السكر عندك في الدم، واللي بمكننا من ترتيب الأطعمة حسب قدرتها على رفع السكر أو عدم قدرتها على رفع السكر نسبة إلى طعام معياري. عادة بياخذوا الطعام المعياري هو الجلوكوز أي سكر الدم نفسه، فاستهلاك الجلوكوز عادة بيعطينا قيمة مؤشر جلايسيمي يساوي 100، بينما كل الأطعمة الثانية بتكون نسبة لقدرة الجلوكوز. فكلما ارتفع قيمة المؤشر الجلايسيمي للطعام بكون الطعام هذا طعام خطير على مريض السكر وليس صديق لمريض السكري. الأطعمة قليلة المؤشر الجلايسيمي ما بترفع السكر كتير في الدم، وبالتالي هو طعام صديق لمريض السكري. يتأثر المعامل الجلايسيمي بالكثير والعديد من العوامل. فمثلا تناول البطاطا المسلوقة بيرفع السكر في الدم أكثر من تناول الآيس كريم المثلج والمثلجات. فالبطاطا تحتوي على سكر الجلوكوز على شكل النشا سريع التفكك وسريع الامتصاص، وبالتالي بيرفع السكر زي الصاروخ. بينما السكر المثلجات هو عبارة عن سكر السكروز، سكر المائدة، بيحتوي على 50% منه من الجلوكوز و50% المتبقية من الفركتوز، وبنعرف أن الفركتوز ما بيرفع السكر في الدم. أضف إلى ذلك أنه تصنيع المثلجات اللي بتحتوي على دهون الحليب بتبطئ من عملية امتصاص وهضم هذا الطعام، الإشي اللي بيبطئ من دخول السكر إلى الدورة الدموية، فببطئ ارتفاع السكر في الدم. حتى اختيارك للفاكهة في أوقاتها بيأثر على كمية السكر وارتفاعه في الدم. فالفواكه الناضجة بترفع السكر أعلى من الفواكه غير الناضجة، لأنه في الفواكه بتحول مع نضج الفاكهة النشا والألياف إلى جلوكوز وسكروز وفركتوز. معلومة على الهامش: يمكن تعريف الفاكهة علميا وزراعيا بأنها جزء من النبات الذي يحتوي على البذور،
وهي الجزء المسؤول عن إنبات الزهرة في النباتات. لذلك يعتبر جزء من الخضار اللي احنا بنتعارف عليها في حياتنا اليومية على أنها فاكهة، لكن احنا بنسميها خطأ بأنها خضار. فكل من الطماطم بالإضافة إلى القرع، أضف إلى ذلك الخيار والأفوكادو، الباذنجان والبامية، الزيتون والفلفل الأخضر أو الفلفل الرومي، كلهم عبارة عن فواكه علميا فسيولوجيا واصطلاحا وزراعيا. واللي بيتهم الكيتو بأنه خالي من الفواكه، كل ما سبق ذكره من هذه الفواكه مسموحة في الكيتو. يمكن تصنيف الأطعمة من حيث قدرتها على رفع السكر في الدم إلى منخفض، متوسط أو مرتفع المؤشر الجلايسيمي. فالأطعمة اللي بيكون فيها قيمة المؤشر الجلايسيمي 55 فما دون تعتبر منخفضة المؤشر الجلايسيمي، بينما الأطعمة اللي بتكون بين 56 إلى 69 نعتبرها متوسطة المؤشر الجلايسيمي، بينما المؤشر الجلايسيمي المرتفع والأطعمة المرتفعة المؤشر الجلايسيمي هي الأطعمة اللي بتكون 70 فما فوق. طبعا الأطعمة المصنعة والمنقى وعليها بروسيسنج عالي زي الخبز ومشتقات القمح دائما بتكون في المنطقة العليا في أعلى قيم المؤشر الجلايسيمي، وهي الأطعمة الأكثر قدرة على رفع السكر في الدم. الأطعمة الخالية من النشويات أساسا هي أطعمة لا تحتوي على مؤشر جلايسيمي إنها لعدم وجود السكر فيها، فهي صديقة لمريض السكري، مثل اللحم والدجاج والسمك والبيض، الدهون، البهارات، المكسرات، والقائمة تطول من الأطعمة اللي ما فيها سكريات. ويندرج تحت لائحة الأطعمة الأعلى مؤشر جلايسيمي أو المؤشر الجلايسيمي العالي الأطعمة التالية، حيث يحتل سكر الدم الجلوكوز المرتبة الأولى وبيحصل على مؤشر جلايسيمي قيمته 100، بينما الأطعمة اللي بتيجي تحتيه مباشرة اللي هي 87 مؤشرها الجلايسيمي، زي فرضا الكورن فليكس، البطيخ، البطاطا المهروسة والبطاطا المسلوقة، كل هدول بيرفعوا السكر في الدم كتير زي الصاروخ. لما بدنا نيجي نحكي عن المؤشر الجلايسيمي الأقل منه شوي تقريبا 74 وهو يعتبر عالي، بندرج تحته الخبز الأسمر، الخبز الأبيض، الخبز الخالي، الخبز الكامل، كل منتجات تقريبا القمح. أضف إلى ذلك الرز الأبيض، القرع والبوشار. أما اللائحة الثانية فهي لائحة الأطعمة متوسطة المؤشر الجلايسيمي، فبيحتل السكر المرتبة الأولى بوصل 62% المؤشر الجلايسيمي تبعه، يليه العسل، ثم الرز الخالي أو الرز اللي هو غير المقشور، الرز الأسمر، إضافة للأناناس، الشوفان، الموز والمانجا. أضف إلى ذلك الذرة المطبوخة. كلهم هدول في الفئة المتوسطة المؤشر الجلايسيمي، وهي أكيد مش صديقة لمريض السكري. أما فيما يتعلق في الأطعمة قليلة المؤشر الجلايسيمي، فبيجي في أعلاها اللي هو بحصل 50 المؤشر الجلايسيمي تبعه البرتقال والمشمش والبازلاء بالإضافة للعنب. بيجي وراء اللي هو بحصل على 37% مؤشر جلايسيمي، على المفاجأة أكيد التمر بالإضافة للتفاح. أضف إلى ذلك البقوليات والحليب. التوتيات والفراولة بتحصل مؤشر جلايسيمي تقريبا 27-25، وفي أقل قيمة ممكن نحصلها لمؤشر جلايسيمي عندنا اللي هو الفركتوز أو سكر الفاكهة، لكن رغم أنه المؤشر الجلايسيمي له قليل جدا إلا أنه بتلف الكبد وبيأذيه، خصوصا إذا استخدم خام. معلومة على الهامش: الحميات قليلة المؤشر الجلايسيمي هي حميات مخصصة لمريض السكري، من خلالها بيقوم المريض في اختيار الأطعمة قليلة المؤشر الجلايسيمي، وبالتالي بتساعده على تحقيق ما يلي: بتساعده في تنظيم سكر الدم وبالتالي انخفاض السكر التراكمي، بتساعده في خسارة الوزن الناتج عن مقاومة الأنسولين اللي سبب له السكري من الأساس، بالإضافة إلى تقليل اللخبطة في دهنيات الدم وتقليل الكوليسترول. فتناول السكريات بحفز الأنسولين اللي بيقوم بتصنيع كميات كبيرة من الدهون من السكريات اللي بياخدها في يومه، فمن مجرد التزامه بهذه الحميات أكيد رح يؤدي لانخفاض كميات السكريات اللي معظمها موجودة في الأطعمة عالية المؤشر ومتوسطة المؤشر الجلايسيمي. أما المبدأ الثاني اللي لازم تعرفه وتفهمه وهو مبدأ الجلايسيميك لود أو الحمل الجلايسيمي. الحمل الجلايسيمي أو الجلايسيميك لود بيختلف عن الجلايسيميك اندكس، فهو أكثر دقة من الجلايسيميك اندكس.
الجلايسيميك اندكس عمالنا بناخد مؤشر قديش كمية رفع السكر ومنسوبه في الدم نتيجة استهلاك 50 جرام من الجلوكوز بغض النظر عن الطعام. فإذا كان الطعام بيحتوي على قليل من الجلوكوز بناكل كمية كبيرة جدا من الطعام حتى ناخد ال 50 جرام من الجلوكوز، وبنشوف تأثيرها على السكر في الدم. في الجلايسيميك لود لا، احنا بنشوف قديش هذا الطعام اللي انت بتاكله بيحتوي على جلوكوز في الحصة الطبيعية اللي عادة انت بتستهلكها لما بتتناول هذا النوع من الطعام. فهو ممكن انت تحصل الجلايسيميك لود من خلال ضرب المؤشر الجلايسيمي في كمية النشويات اللي بتستهلكها في الحصة الواحدة من الطعام اللي انت عمالك بتاخده. فهو أكثر دقة وأكثر فعالية من الجلايسيميك اندكس. فيمكن تقسيم الحمل الجلايسيمي بناء على تصنيف جامعة سيدني كالآتي: منخفض الحمل الجلايسيمي، وبكون الأطعمة اللي بكون الحمل الجلايسيمي تبعهم أقل أو يساوي 10. متوسط الحمل الجلايسيمي، وهو للأطعمة اللي بتكون فيها كمية الحمل الجلايسيمي بين ال 11 وال 19. بينما المرتفع الحمل الجلايسيمي بيكون عادة للأطعمة اللي بيكون الحمل الجلايسيمي أعلى أو يساوي 20. فمثلا عند احتساب الحمل الجلايسيمي أو الجلايسيميك لود لرغيف الخبز اللي بيحتوي على 30 جرام من النشويات وذو جلايسيميك اندكس عالي، فهو بيحتوي على 75 المؤشر الجلايسيمي تبعه. بكل بساطة بنضرب ال 75 مضروبة في كمية النشويات اللي هي 30 مقسومة على 100، بيطلع إنه الحمل الجلايسيمي له 22.5. فهو من فئة الحمل الجلايسيمي العالي، علما بأنه المؤشر الجلايسيمي تبعه برضه عالي، فهو ممنوع منعا قاطعا في الكيتو وأكيد لمريض السكري. لما ننتقل للبطيخ اللي بيحتوي على كمية عالية من الجلايسيميك اندكس، فالجلايسيميك اندكس أعلى من الخبز 87. فال100 جرام من شريحة البطيخ، وهي حصة وتقدم لأي شخص بيتناول البطيخ، كمية النشويات في هذه الحصة 7.5. فإذا ضربنا الحمل الجلايسيمي 87 مضروب في 7.5 على 100 بيطلع إنه الحمل الجلايسيمي 6.5، وهو في الحمل الجلايسيمي منخفض. فرغم إنه المؤشر الجلايسيمي عالي إلا إنه الحمل الجلايسيمي قليل. هذا ما يجعل البطيخ إذا تناولت كمية النشويات في يومك أقل من 50 أكيد كيتوني. إذا نحسب الفراولة وهي فاكهة الكيتو، فالفراولة هي الحصة الواحدة 8 حبات من الفراولة أو 100 جرام من الفراولة تحتوي تقريبا على 6 جرامات من النشويات، نشوياتها قليلة وأليافها عالية. المؤشر الجلايسيمي لها 41، وبضرب ال 41 في 6 مقسوم على 100 بيطلع عندنا 2.5 هو الحمل الجلايسيمي، وهو أقل منهم جميعا. فالفراولة بتمتاز بأنها قليلة الحمل الجلايسيمي، قليلة المؤشر الجلايسيمي، عشان هيك هي أفضل فاكهة للحمية الكيتونية. معلومة على الهامش: لا تعد الفواكه المشكلة الأساسية لمريض السكري أو الأشخاص في الحميات قليلة النشويات اللو كارب أو حتى الكيتو. فمعظم السكريات اللي بنستهلكها في حياتنا بتيجي من 3 مصادر رئيسية طبيعية: الرز، الخبز، بالإضافة للفاكهة. الرز والخبز هم من أصحاب المؤشر الجلايسيمي المرتفع أو الهاي جلايسيميك اندكس اللي هو أعلى من 74 أو أعلى من 70، وبيمثلوا هدول الاثنين أو الصنفين من الطعام 70% من كل السكريات اللي بتستهلكها في حميتك اليومية، بينما لا تتجاوز الفاكهة 15% من السكريات اللي بتستهلكها في يومك. معظم الفواكه بتندرج تحت قائمتين من الأطعمة منخفضة الجلايسيميك اندكس والأطعمة متوسطة الجلايسيميك اندكس. نادرا ما نلاقيها في الأطعمة العالية في الجلايسيميك اندكس. وخلينا هلأ نحكي عن الفواكه المسموحة في الكيتو. رح نغطي اليوم 10 أنواع من الفواكه المسموحة. أكيد ما رح ننسى الكيوي اللي وعدناكم فيها بداية الحلقة. حنحكي عن المؤشر الجلايسيمي والحمل الجلايسيمي لكل نوع من أنواع هذه الفواكه. في بدايتها رح نحكي أكيد عن الرازبري أو توت العليق، اللي نص كوب منه اللي بيساوي 60 جرام من وزنه في تقريبا 3 جرامات من النشويات. بمؤشر جلايسيمي قليل 31 بيطلع عندنا الجلايسيميك لود أو الحمل الجلايسيمي تقريبا 0.96 لهاي الكمية. وراء البلاك بيري نص كوب فيه تقريبا 70 جرام منه بيحتوي على 4 جرامات من النشويات مع مؤشر جلايسيمي أقل اللي هو 26، بيعطينا تقريبا حمل جلايسيمي
تقريبا واحد. أما الفراولة اللي تقريبا الأربع حبات منها تكافئ 50 جرام وفيها 3 جرامات من النشويات، المؤشر الجلايسيمي للفراولة 41، بينما الحمل الجلايسيمي 1.25، وكل هدول الثلاثة أكيد مسموحين في الكيتو. أما فاكهة الطماطم، فال100 جرام من الطماطم بيحتوي على 2.6 جرام من النشويات. مع جلايسيميك اندكس منخفض تقريبا 15، بكون عندك الجلايسيميك لود عبارة عن 0.39، فهو مسموح في الكيتو بكفاءة. بخصوص الافوكادو اللي له نفس الجلايسيميك اندكس تبع الطماطم، حبة الافوكادو فيها 4 جرامات من النت كاربس او النشويات الخالصة، وجلايسيميك لود بوصل ل 0.6. اما بخصوص الكرز، فيحتوي نصف الكوب من الكرز او ال 75 جرام من الكرز على 8 جرامات من النشويات. الجلايسيمي أو المؤشر الجلايسيمي للكرز بيعتمد على نوع وفصيلة الكرز، فالكرز الحلو المؤشر الجلايسيمي له 62، بينما الجلايسيميك لود له بيطلع تقريبا 5، فهو بدك تكون حريص انك لما بتاخذ الكرز الحلو تاخذ تقريبا ربع كوب من الكرز. الكرز الحامض النصف كوب منه بيحتوي المؤشر الجلايسيمي عليه 22، والجلايسيميك لود له بيطلع 2 إلا ربع، فبإمكانك تاخذ نص كوب من الكرز الحامض. أما الخوخ أو البرقوق الممتاز في علاج مشكلة الإمساك لأنه بمشي الأمعاء بأليافه الممتازة الذائبة في الماء، فهذا البرقوق بتحتوي الحبة الواحدة اللي وزنها 65 جرام على 7 جرامات من النشويات. الجلايسيميك المؤشر الجلايسيمي إلها 31، والجلايسيميك لود عبارة عن 2.1، وبالتالي كل ما سبق ذكره يمكن استخدامه في الحمية الكيتونية. الفاكهة الثامنة هي الرمان، فيحتوي 50 جرام من الرمان على 7.5 جرام من النشويات، وهذا الرمان بيحتوي على جلايسيميك اندكس تبعه 54، والجلايسيميك لود تبعه 4، وهو مساوي للجلايسيميك لود للكيوي. فالكيوي هي الفاكهة التاسعة عندنا لليوم، بيحتوي 70 جرام من الكيوي على تقريبا 8 جرامات من النشويات. الجلايسيميك اندكس تبعها 50، فإذا ضربناها في النشويات تطلع برضه 4. يمكن كلاهما استخدامهم، ولكن بحذر بشرط ممارسة التمارين الرياضية، لأنه استهلاكك لهم غالبا ممكن يؤدي لتثبيت وزنك دون الخروج من الكيتو. وهون بنوصل لفاكهة البطيخ. هذه الفاكهة 100 جرام منها بيحتوي على 7.5 جرام من النشويات، مع مؤشر جلايسيمي عالي جدا. ال87 بيعطيك مؤشر أو حمل جلايسيمي أو جلايسيميك لود 6.5، لا زالت في الفئة قليلة النشويات أو قليلة الحمل الجلايسيمي، وبالتالي البطيخ ب 100 جرام ممكن يستهلكه الشخص في حمية الكيتو دون ما الخروج من الحمية الكيتونية، بشرط أنه يكون كل النشويات في يومه أقل من 50 جرام. مع ممارسته للرياضة، إذا أدخل البطيخ في فترة ممارسة الرياضة ما بيطلع من الكيتو ولا بتثبت وزنه، بدون رياضة أكيد بثبت وزنه عند استخدام البطيخ. طبعا ما بسعفنا وقت الحلقة نحكي في كل أنواع الفواكه المسموحة والممنوعة في الكيتو، بس أنا حبيت أعلمكم الاستراتيجية اللي ممكن من خلالها تعرف إذا هذه الفاكهة مسموحة أو لا. وخلي بالك ودير بالك على نفسك إنه إذا أنت أكلت كميات كبيرة حتى من الفواكه المسموحة زي الفراولة والأفوكادو، برضه بتطلع بالكيتو، بتثبت وزنك وبترفع السكر في دمك إذا استهلكت منه كتير، لأنه وقتها بترفع إشي اسمه الجلايسيميك لود، صرنا فاهمينه اليوم كويس. الشغلة الأخيرة إنه حتى لو كانت الفاكهة ما بترفع السكر، اعرف إنه كثرة تناول الفركتوز بيضغط كتير على الكبد وبيؤدي بالنهاية الكبد الدهني غير الكحولي. وإذا شفتوا الحلقة أكيد مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. ما تنسوا تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، وتتابعونا أكيد على الإنستغرام والسناب شات. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.